مبروك على الجميع، وهذا يوم تاريخي لانه اليوم تم انتخاب الاخت امينه لوفا كرئيسه بلديه حد السوالم. واولا كنشكروا جميع الفعاليات والهيئات السياسية اللي ساهمت في هذا والسلطات المحلية والاقليميه. كنتمناو ان هذا الفوز وهذه الرئاسة انها تعم على المنطقة بالخير وتخرج جميع المشاريع اللي كانت مجمعة هذه سنوات، جميع المصالح انها تعاود الاشتغال ديالها وتعاود جميع الملفات اللي كانت راكده، اللي كان كاين ملفات ديال الاستثمار وديال المستثمرين. يعني كنتمناو، وهذا مهمتنا كاملين لا منتخبين ولا سلطات محليه، لاخراج هذه المشاريع للوجود، وكنتمناو كل التوفيق وشكرا للجميع. الثورة ديال حزب الورده ولا الاخوان كاملين هي برجالاته اللي كاينين في هذه المنطقة وبكم، لان النقد البناء كيخلي المجلس انه يخدم، فهمتي؟ والاخوان اللي مجموعين راه ما طالعينش هنا باش يكون داك الحسابات ضيقه، ولكن طالعين باش يخدموا هذه المدينة هذه، وبالتواجد الجميع ان شاء الله وتكافؤ الفرص اللي خصو يكون كاع للشباب ديال المدينة، غادي يكون خير وغادي تخدم المدينة ان شاء الله. غادي نبدا نقول لكم كنائب برلماني يعطيونا غير ملفات، حنا موجودين باش ندافعوا عليهم، وحنا ما هنا الا لهذه الغاية هذه. وراكم كتشوفوا لا الاسئلة اللي كانت على حساب حزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية، لا كتابيه ولا شفويه، حنا موجودين وموجودين داخل المجلس وموجودين في اللجان، خصنا غير علاش ندافعوا. واهلا وسهلا. هذه الكلمة ديال غترجعوا غنرجعوا كاملين، لان يد وحده ما كتصفقش، وخصنا كاملين نرجعوا. شي داك اللي غادي يلوح كاغيط في الزنقة يراعي المدينة، يوصلوا حاشاك لبلاصتو، والمدينة غادا توصل ان شاء الله بمجهود الجميع. كلمة اخيرة للناس ديال حد السوالم. نتمنى على الله التيسير للجميع. وحد السوالم الشيء من اللي ما كتكونش عندك نفس على مدينتك راه من المستحيل تزيد قدام. وحد السوالم عندها الرجالات ديالها، عندها الشباب ديالها اللي هو اللي يكون قدوة لها باش تزيد قدام ان شاء الله. الحمد لله، كيف كنقولوا البلاد رجعت الرجال ديالها، وان شاء الله كنتمناو في هاد الناس خير. وبالنسبة يعني العناصر اللي كاينين دابا او المكتب اللي غيتشكل كاملين تقريبا واحد النسبة ديال 70% ولا 80%، الناس غيوره على البلاد وكتبغي تخدم ان شاء الله، ونتمناو منهم كل الخير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنبغيو اليوم نهنئوا الحاجة بنت الحاج حميد على الفوز ديالها بالرئاسة ديال حد السوالم ديال البلدية، وكنتمناو فيها خير ان شاء الله انها تزيد بهاد المدينة القدام اللي كينقصها الكثير والكثير بزاف من طرقات، يعني الطرقان محفرين، نقص ديال السبيطار. عندنا فرقه كتلعب première division وما عندهاش terrain. علاش؟ هذا في حد ذاته هذا راه مشكل كبير. راه فراقي كبار كيلعبوا ديال المدن كبار وما كيلعبوش première division، كيلعبوا دابا في الهواة وكيلعبوا في القسم الثاني وعندهم تيرانات وما كاينينش première division. حنا عندنا فرقه première division ما قادرينش يديروا لينا terrain. حنا كنتمناو خير ان شاء الله في هذا المجلس برئاسة الحاجة بنت الحاج حميد، اللي العائلة معروفة في حد السوالم، ومعها يعني رجال كامثال بن الشيخ، بن طيبي، عمر فتاح، رامي. المهم رجال ان شاء الله غادي يكونوا رجال، وانا متاكد انهم غيخدموا هذه المدينة هذه ان شاء الله. وعندي واحد الملاحظة، هو واحد السيد جا اليوم دخل بغى يدخل اللي هو برلماني ديال المنطقة، وحد السوالم نجحاتو في البرلمان هي وسيد رحال، ما عمرو هضر عليهم حتى سؤال كتابي ولا سؤال شفوي نهائيا. نفع حد السوالم، واليوم جا لحد السوالم علاش؟ على المصلحة ديالو، جا غير على المصلحة ديالو، فهمتي؟ واش انت السي البرلماني واش جيتي اليوم لحد السوالم زعما خايف على المصلحة ديالها؟ لا، انا عارفك ما خايفش على المصلحة ديالها. وشكرا للبرلماني ديال الاتحاد الاشتراكي بوعمري لانه دائما كيدير اسئلة كتابيه على حد السوالم، وشكرا بزاف. كنتمناو ان شاء الله لهاد الناس المسؤولين يزيدوا لنا بالمدينة لقدام، خاصنا بزاف ديال الحوايج، وهاد ان شاء الله هذا الحاجة غادي نشوفوا معاها ان شاء الله غير الخير، والله يوفقها والله يرزقها التيسير ان شاء الله. والجميع مدينة حد السوالم راه مدينة اللي ولات مشهورة، والناس راه من الاوائل ديال البلاد، هاد الناس ديال. الحاج حميد الله يرحمه، وكنتمناو له الخير ان شاء الله التوفيق، وشكرا بزاف. سلام. جاء أمينة لوفا كرئيسة لمجلس البلدي. إذا ألف مبروك للاتحاد الاشتراكي، للقوات الشعبية والأحزاب التي صوتت لهذا الحزب. إذا فمدينة حد السوالم معروفة الواقعة بين الدار البيضاء والجديدة تحتاج إلى عدة بنية تحتية. نتمنى من المجلس الجديد أن يدفع بالمدينة إلى الأمام، لا على المستوى الاجتماعي والصحي والريادي. يا سيدي يا سيدي.